لو سمحت الواد ده حرامي وعايز ياخد الشنطه دي مني. حرامي ايه يا جدع؟ الشنطه دي انا لقيتها على البحر هنا. ايه ده بس شنطتك؟ يا عم انا عارف صاحب الشنطه. انا اتصل لي بيه. طيب انت عارفه اتصل لي بيه. انا قاعد من بدري وشايف الولا وعارفه. عارفه مين هو اللي صاحب الشنطه؟ لا يا عم مش هديها اديني لك. عمارتها وانا هديها لك. الشنطه دي على فكره فيها فلوس وفيها حاجات، يعني هو عاوز ياخدها، عايز يسرقها، حرامي. اتقي الله. ماشي البطاقه بتاعته اسمه ايه بقى؟ عشان بس انا مش من هنا ممكن امشي. ماشي روح انت خلاص انت مصحابه. اسمه احمد اشرف يابا. لا ما اسموش احمد اشرف يا حاج. شوف انت رايح فين بقى عشان انت كده حرامي يا عم قلت ونصاب. لك اوعى ايدك يا عم. شوف انت رايح فين. صاحب البطاقه اسمه احمد ابو المجد. يلا شوف انت رايح فين. مفيش شنط. يلا اسحب من هنا. لو سمحت بعد اذنكم يا شباب، احنا مطعم عالمي. مطعمي بس دلوقتي احنا في ولا في، احنا رايحين نشوف لاقيين شنطه ورايحين نسلمها. لاقيين ايه؟ لحظه معلش، اهدى بس. مطعم ايه وقرف ايه؟ ده مطعم احنا واقفين عليكم يا والله. عم واقفين علينا ايه؟ احنا بقول لك لاقيين شنطه وفلوس وحاجات. طب معلش يعني هتسلمها فين؟ نشوف اقرب اسم ولا صاحبها. احنا لقينا بطاقه فيها وعايزين نشوف نسلمها. اسمه ايه ده؟ اسمه احمد ابو المجد. طب سيبه بس دلوقتي يعني. ازاي يعني؟ انت لو لقيت حاجه ترضى حد يسيبها يعني كده؟ ما زمانه ضايق على شنطته صاحب وعلى الشركه فلوسه. مستر احمد هيزعل دلوقتي. معلش جربوا دقيقه بس واحنا ممكن نروح نسلمها مع بعض. طب يعني هتجربوا كده عادي من غير شوك؟ يلا يا عم خلينا نخلص من اليوم الاسود ده. معلش جرب انت كمان. ده لحمه جميل. مستر احمد ادي اهو. ادي بايو حلو. ايوه لو وحش قول، هو بيقول لك لو وحش قول وحش. تمام. نص ونص. نص نص كده بقى مستر احمد يزعل كده. ده هيزعل. لا مش حلو. على فكره احنا لايف دلوقتي وفي ملايين بيتفرجوا علينا كده، مش هنفتح في مصر بقى يا جماعه. جرب انت كمان. لا جربت. لا حلو. جرب هيزعل مستر احمد هيزعل. خلاص. جرب بس مستر يا عم خلاص. جميل، وانت كمان جرب. هو حلو الاول يعني نفتح. حلو خلينا مش حلو. حلو بيقول لك وحش يا مستر احمد. بيقول لك جرب تاني معلش، يمكن انت ما استطعمتش. هو كلنا بالعافيه يا عم. ايه ده؟ اخر مره بقى يا جماعه بقى. اخر مره. نشوف الشنطه اللي معانا. 100 100 100 100 100 يا عم. حلو جميل. افتح في كل مصر والعالم. افتح في السعوديه جميل. اهو يا جماعه الناس مبسوطه وفرحانه وهي بتاكل يلا يا عم خلينا نشوف لحم كلابي جميل. لحم كلابي. كلاب بوليسي مش كلاب عاديه. كان لحم كلاب مش بلدي. هو مستر احمد دي صاحب صاحب الشركه اهو. هو صاحب الشركه. هو صاحب الشركه. اوعى بس كده كل المصريين كده. انت مش انت ما انت عمال تقول دوق انت عمال امسك ده ما تسيبوش. انت عمال تقول دوق ومش دوق. بتاكل لك كلاب. ايه يا عم في ايه؟ ايه المشكله معاكوا طيب؟ مشكلة ايه؟ كلنا كلاب وتقول لي مشكلة؟ كلاب اجنبي. اجنبي على نفسك يا جدع. انت كل انت الاجنبي ده مستورده. ايه بس يا عم كده؟ اقول لك مستورده. لحم كلاب يا جدع انت. اكلنا لحم كلاب. ايه هو؟ لحظه مقلب والله. يعني مش لحم كلاب؟ لا لحمه عاديه والله اهو. بتهزروا يا جدعان؟ انتوا رايقين قوي يا جدعان والله. راس فاضية ورايقة والله. بس انتوا مالكوا في يا ايه؟ عم بقول لك رايحين نسلم شنطة ورايحين نوديها وتقول لي والله تقول لي كلاب وقطط وبتهزر. لاقيين شنطه. طب وعملوا كده هو بس كده بس. طب شوف بس شوف الشكل اللي فيها بتاع مين. شكلي ايه يا عم انت فاضي؟ بص هقول لك حاجه. كل ده كان برنامج انتوا محترمين من الاول خالص. الشنطه دي بتاعتي اصلا ودي معانا. وده برضه مش كنتوا هتودوا الشنطه دي فين؟ بامان. اسم والله احنا كنا بندور على بندور على البطاقه صاحب ونوصل بطاقة لاي حاجه. طب لحظه بقى يا جماعه كده، في مكافاه من البرنامج يا ريت تقبلها، وانت كمان برضه تستاهل الجايزه دي. اهم حاجه يا رجاله موافقين بس ان الفيديو ده يتذاع؟ مش مشكله.